Our next speaker is our very own grade 12 student, Noor Ahmed. She is not a stranger when it comes to public speaking or saying what's on her mind and sharing her ideas with everybody else. She has hosted her own podcast and she is also very active in the student academic life. Without further ado, please give it up for Noor Ahmed. Hello everyone. دقيقة لحظة، أنا ليش تكلمت بالإنجليزي؟ المهم عادي. حياكم الله حضورنا الكريم. أول شيء حابة أشكركم على وجودكم اليوم، وأنا جدا جدا سعيدة أكون واقفة هني اليوم. بتقولون زين نور أكيد مستانسة يعني واقفة وتتكلمين وكل حد يسمعك. هو صح بس نفس الوقت غلط. أنتوا فاهمين الوضع غلط يعني. أنا أول مرة أكون واقفة وأتكلم وأعبر عن رأيي بدون ما حد يقاطعني ويقول لي خلاص اسكتي. اللي قلته المفروض يضحك، عادي يضحكوا. المهم شوفوا، هم موضوعنا اليوم. شوفوا، كلنا نعرف الصورة عن المعلم والطالب، صح؟ المعلم يعطي أوامر والطالب ينفذ مثل ما مكتوب له في الخطة. يعني تقدرون تقولون المعلم هو القائد والطالب المسكين اللي ما عنده خيار. انزين خلونا نوقف ونفكر شوي. ليش لازم العلاقة بين المعلم والطالب لازم تكون علاقة سيطرة؟ ليش الوضع لازم يكون كأنه مباراة وكل واحد يشد الثاني؟ فكرتوا ولا؟ الصراحة يمكن أيام زمان كان ينفع هالنظام، لأن كل شيء كان نفس الروتين. قوم، البس، روح المدرسة، ارجع، سوى واجباتك وارقد. الحياة كانت بسيطة. بس الحين الحياة صار فيها تعليم، تحليل، وحتى إبداع. يعني اليوم الطالب يتكلم صوت عالي، المعلم مفروض ما يقول له اسكت. زين تخيلوا وياي هالموقف، المعلم داش الصف يقول صباح الخير، ايش حالكم؟ بتقولوا له ها شو جايبنك اليوم؟ ولا بتكونون فرحانين انه على الاقل سأل عنكم؟ ولا تفضلون المعلم داش وهو جاد وعينه على السبورة يعطي الدرس تقدرون تقولون يعني مو متفيج مثل ما هو دوم؟ يعني خلوني اخبركم شيء، العلاقة بين المعلم والطالب ترى مو بس تأثر على الحصة، تأثر على الطالب نفسه. يعني تخيلوا طالب يحب هاي المادة بس المعلم اسلوبه جاف ويا الطلاب حتى ما يسمع رايهم، الطالب شو بيحس؟ الطالب بيمل. حتى لو الطالب كان شغوف بيحس انه ما يبغي يكمل ولا يبغي يحضر الحصة. زي تخيلوا نفس الشيء بس العكس، الطالب يحس ان هاي المادة صعبة بس المعلم يتحدث ويا طلابهم، يسمع رايهم، ياخذ ويعطي وياهم. هني حتى لو الطالب علاماته ضعيفة بيحاول وبيتحمس ويرفع من علاماته. ليش؟ يحس ان المعلم يسمعه، يعطيه من قيمته. ترى المدرسة هو مو بس المكان اللي نسوي واجباتنا فيه ونروح، هو المكان اللي نبدأ فيه يومنا، نبدأ نكون فيه شخصيتنا، ونبدأ نكون فيه نفسنا، نغلط ونتعلم فيه. فشو عبالكم لو العلاقة كلها أوامر؟ الطالب يعني شو بيحس؟ كيف بيشارك؟ كيف بيبدع؟ زين خلوني أخبركم في نقطة يعني وايد مهمة. العلاقة بين المعلم والطالب ترى يعني مو بس في الصف، تمتد بعدين. يعني الطالب لو يحس ان المعلم واثق فيه بيكبر هو واثق من نفسه، والطالب اللي كل يوم يسمع لا انت ما تقدر وانت لا تتكلم خلاص اسكت، بيكبر هو يحس انه ما يقدر يعبر عن رايه، بيحس انه هو دوم الغلط ودوم الاقل. ترى في النهاية العلاقة الرسمية بين المعلم والطالب ما كانت غلط، لا زمان ولا الحين، بس في يومكم هذا نحتاج علاقة فيها احترام، تفاعل، ويمكن شوية ضحك. لأن التعليم مو بلازم تكون وظيفة وبس، هي تجربة نعيشها ونستمتع فيها عشان نتعلم. وإذا بنغير العلاقة بين المعلم والطالب بنغير جيل كامل، جيل يقدر يسأل، جيل يقدر يتناقش، جيل يقدر يبدع. ليش؟ لأنه يحس إنه في بيئة تحترمه، تسمعه، وحتى تدعمه. ولا أنتم شو تحسون؟ كانت معاكم نور شهيل.